كانت الساعة تشير إلى 4:02 فجرا، عندما انشق السكون بصوت يشبه زئير مكتوم قادم من جدران المنزل. اهتز السقف فوق رأس هالة كأنه يتحرك من تلقاء نفسه، وانفتحت عيناها فجأة على غرفة لا تعرفها. كانت تعرف أنها ذهبت للنوم في غرفتها العادية، ولكن هذه الغرفة لم تكن غرفتها أبدا. لم يكن هناك شيء مألوف سوى الخوف. الأثاث غريب، الطلاء مختلف، نافذة جديدة لم ترها في حياتها تطل على شارع لا يشبه حيها، وعلى الجدار المقابل باب صغير ضيق مكانه مستحيل، وكأنه شق في الجدار خلال لحظات. ولو وصلت معي لحد هنا ما تنساش تصلي على النبي محمد في التعليقات، واكتب لي في التعليق من أي بلد تتابعني، وكم الوقت لديك الآن في بلدك. اهتز الهاتف بجانبها. أقسمت أنها أغلقته قبل النوم، لكنه كان يضيء وحده ويعرض رسالة لم ترسل من أي رقم. استيقظي، الغرفة ليست غرفتك. الكلمات لم تكن مجرد تحذير، كانت أمرا. شعرت بشيء يتحرك خلف الجدران، كأن المنزل يتنفس أو يعيد ترتيب نفسه ليأخذ شكلا آخر. كل شيء بدا حيا بشكل مشوه. خطت خطوة نحو الباب الجديد واقتربت منه بحذر. كان يصدر أصواتا داخلية تشبه الهمسات، أصوات كثيرة متداخلة، رجال ونساء وأطفال، كلهم يكررون كلمات غير مفهومة، حتى اقتربت بما يكفي لتميز جملة واحدة واضحة بينهم: أسرعي قبل ما يتشكل البيت الجديد. تجمدت أطرافها. لقد سمعت هذه الجملة من قبل في كوابيس متكررة لا تتذكرها جيدا، تختفي من ذاكرتها كل صباح كأن شيئا يمسحها قبل أن تستيقظ. وفجأة بدون مقدمات انفتح الباب. لم يفتح بشكل طبيعي، بل تراجع إلى الخلف كأن الجدار ابتلعه، وخلفه ظهر ممر ضيق طويل جدا، مستحيل أن يكون داخل منزل صغير. الإضاءة حمراء متقطعة كأنها تتنفس مثل المنزل. وفي آخر الممر وقف ظل بشري. لم يكن لوجهه أي ملامح، كان شكله ثابتا لكنه ينبض ظلاما من حوله. رفع يده ببطء وأشار إليها بطريقة كأنه يعرفها، يعرف اسمها، يعرف حياتها كلها. ثم تكلم بصوت خشن وكأنه يأتي من مكان بعيد جدا: أنت تأخرت للمرة الرابعة، والتكرار بيخلص أعمارنا. انقبض صدرها وأحست بأن كلمات لم تفهمها تعيد فتح ذكريات مدفونة. تأخرت للمرة الرابعة؟ التكرار؟ أعمار من؟ ماذا يعني؟ ومن هو أصلا؟ لكن قبل أن تستطيع التفكير بدأ الممر يتحرك. نعم، الأرضية امتدت كأنها تتنفس، والجدران تقترب، والإضاءة الحمراء تتحول إلى نبضات أسرع وأسرع، والظل يتقدم خطوة واحدة. خطوة واحدة جعلت الهواء يبرد لدرجة لا تحتمل. همس بصوت منخفض: رجعنا تاني لنفس اللحظة، لكن يا هالة، المرة دي مختلفة. وقبل أن تفهم كيف يعرف اسمها، ارتج المنزل كله دفعة واحدة، وبدأ يتغير أمام عينيها، كأن شكل العالم يعاد بناؤه من البداية. وكانت هذه هي اللحظة التي أيقنت فيها أن المنزل
ليس منزلا على الإطلاق. الظل. تقدم خطوة، والخطوة جعلت كل شيء حول هالة يئن كخشب قديم يكسر. رائحة قديمة كأنها رائحة الكتب المتحللة والزيت والبارود دبت في أنفها. حاولت أن تتراجع، لكن قدماها لم تطيعا، كأن الأرض أمسكتهما طيلة الوقت. الصوت هذه المرة لم يكن مجرد كلمات مضيعة، كان وعدا مشؤوما. ولو وصلت معايا لحد هنا ما تنساش تصلي على النبي محمد في التعليقات، واكتب لي في التعليق من أي بلد تتابعني، وكم الوقت لديك الآن في بلدك. المرة الرابعة تمتمت لنفسها، محاولة فهم ما رأت وما سمعته طوال حياتها وما لم تتذكره. راودها وميض صور خاطفة، غرفة مليئة بكاميرات سوداء، فنظرت إليها وهي صغيرة، رجل يرتدي قفازات يضغط على زر، ضحكات مكتومة، ثم فراغ، لكنها مسحتها من عقلها قبل أن تتشكل. الظل لم يحرك شفاهه حين نطق اسمها مرة أخرى. كان الكلام يخرج كأن الهواء نفسه يهمس باسمه، هالة. ثم تلاها همس آخر: هذا البيت جائع بالتكرار. كل فجر نعيد بناءه، كل فجر نمحو صوتك، كل فجر نأخذ شيئا. انفتح الباب الذي خلف الظل على مصراع من الظلال المشدودة، وكأن البيت يفتح فمه لابتلاعها. دفعت هالة كتفها بقوة وتمكنت من الزحف إلى داخل الممر. الهواء بارد جدا وفاتر، كأن الزمن قد خرق. على طول الجدار مرت بمرايا صغيرة متكسرة، في كل مرآة انعكاس مختلف قليلا، انعكاسها بعيون أكبر، انعكاسها بجرح في الخد، انعكاسها بطفل يقف خلفها. كلما نظرت أكثر اندفعت ذبذبات خفيفة داخل أذنها، همسات مألوفة تقول: لا تذكري، لا تذكري. في نهاية الممر وجدت صندوقا معدنيا صغيرا مغلقا بقفل رقمي. فوق الصندوق ورقة قديمة مطوية تحمل اسما واحدا بخط مائل: دفتر الذاكرة. رفعت أصابعها المرتجفة لتقوي التماس وفتحت الورقة، وتعثرت عينها على كلمات خطت قبل سنوات طويلة: كل من يدخل هنا ينسى، ليس لأنه لا يريد، ولكن لأن أحدا يأخذ من الزمن حبة. لا تلمس المرآة، لا تقترب من الباب الرابع. إن رأيت الظل احسب عدد نبضات قلبك. لم تكن كلمات تحذير فحسب، كانت خارطة لكيفية البقاء. قلبها ينبض قويا. أحصت 1 2 3، لكن عندما وصلت إلى 9 لاحظت اختفاء أحد الأرقام من ورقتها، وكأن شيئا ما يمحو الفواصل الزمنية الصغيرة من حياتها. الخوف تحول لصمت عميق ينهش كل شيء. خرجت هالة من الممر لتجد الشقة تحولت مجددا. الطاولة التي كانت ترى عليها فنجان القهوة منذ أيام اختفت، واستبدلت بأوراق مبعثرة بصور لأشخاص لا تعرفهم. على طاولة صغيرة جهاز تسجيل صغير يعمل من تلقاء نفسه، يصدر صوتا متقطعا: لا تنفجر الذاكرة، لا، التكرار، إبقاء. ثم تلاه صوت واضح ومعتاد، صوت جارها يوسف الذي يطرق الباب بشكل هستيري بينما يصرخ باسمها من الخارج: هالة، افتحي، البيت الغريب، لقد تغير عندي برضه.
فتحت الباب على يوسف الذي بدا مشوشا كأن ليلا من الفراغ مر به، عيناه محمرتان من السهر، لكنه كان يلبس بيجامته فقط. قال بصوت مكسور: صحيت هالساعة الصبح ولقيت الحائط قدامي متغير، والمطبخ بقى في قمة البيت، والأشياء كلها مش لاقية روحها، وأطفالي نسوا مين هم بس بيضحكوا ويلعبون وكأنهم في لعبة. صمت، ثم التقط نفسا عميقا، ثم قال: أنا متأكد إني جيت هنا من قبل كده مرات، بس مش فاكر. هالة أدركت في تلك اللحظة أنها ليست الوحيدة. المنزل لا يختبر فقط إنه شبكة من العيون المنسحبة والأذهان الممسوحة عابرة السوار. ومع ذلك كان يختلف شيء واحد: يوسف يتذكر أشياء إما بصورة خاطفة أم بلادة. أما هالة فهناك أشياء تبدأ بالظهور كمشاهد ثابتة، صور لا يمكن محوها بسهولة. معا دخل إلى غرفة المعيشة، فوجدوا مرآة كبيرة قابعة على الحائط، مغطاة بقطعة قماش سوداء. يوسف نظر إليها بخوف واضح، كأنه يعرفها من قبل. لا ترفع القماش، قال هذا دون تفكير، كأن تحذيرا قد زرع في صدره منذ زمن. لكن هالة التي رغبت ببساطة في إجابات سحبت القماش بسرعة. المرآة لم تعكس وجهها كما يجب، بدلا من ذلك عرضت مشهدا ليليا لمدينة غريبة، ناطحات سحاب مكثات بضباب أحمر، وأشخاص يمشون ببطء مفرط يكررون نفس الخطوات مرارا وتكرارا، كأنهم على مشهد سينمائي عالق على تكرار. في زاوية المرآة صورة صغيرة لورقة قديمة كانت تلتصق بصمت: سجل التجارب، جناح 7. صاح يوسف بفظاظة: مش معقول، هذا هو اللي كنت بحلمه، نفس الحلم. ثم انغمس في بكاء خاطف، كأن كل ذكرى كانت عالقة في حلقه، وها هي الآن تهرب. قررت هالة أن تبحث في الأسفل في الطابق الأرضي، حيث يقضع قبو قديم لم يدخل إليه أحد منذ سنوات. قد يكون هناك إجابة أو معدات أو سجل. القوى التي تحرك هذا البيت ربما لها مصدر. نزل سويا عبر سلم حاد ينتهي بباب ضخم مغطى بالصدأ. على الباب نقشة بسيطة: ممتلكات، مشروع إعادة التكرار، لجنة الأمن المحلي. شعرت هالة بأن نبضاتها تتوقف لثانية، ثم تسارعت كمن يحاول الهرب من لعنة. دفعت الباب، فتح بصريخ حديدي، وإذا به يقود إلى غرفة مليئة بأجهزة قديمة، شاشات عتيقة تعرض بها لقطات متقطعة من نفس الشوارع المرئوية. على طاولة ملف أسود علقت عليه ملصق مكتوب بخط واضح: تجربة 04، نتائج غير متوقعة. فتحت الملف ووسمت الورقة الأولى بصورة شمسية لبيت صغير، بيت هالة، وكتب تحتها تاريخ قديم يعود إلى عشرات السنوات، واسم واحد: هالة إبراهيم، مساعد الرقم 1. ارتفع صدى معنى الكلمات في صدرها كجرس يدق باستمرار. شعرت أن رأسها يثقل، كأن الزمن نفسه يضغط على قمة جمجمها. خارج الغرفة سمعت خطوات، ليست خطوات بشر، لكن خطوات تكرار. وفي نهايتها صوت واحد قال بهدوء شديد، كأنه يخاطب آلة: نعم، لقد عادت، سجل النسخة.
هالة التفتت إلى يوسف بعينين ممتلئتين بحيرة لا توصف، وقالت بصوت أحادي: نصفه رهبة نصفه تحدي. احنا هننهي التكرار ده، مش هنمحي زي ما هم حاولوا ونلاقي مين السبب. لكن كما لو أن البيت قد قرر أن يرفض رغبات البشر، انطفأت كل الأضواء مرة واحدة، وحجب صمت سميك الفضاء. وفي الظلام عبر همس بعيد، سمعت عبارة واحدة ببرود لا يحتمل: الوقت يتغذى علينا، وكل فجر هو فاتحنا من جديد. الظلام كان كثيفا لدرجة أنها لم تعد ترى سوى أصابعها تتحرك أمام وجهها. رائحة الحديد والرطوبة ملأت الأنفاس، وكأن البيت نفسه يتنفس تحت الأرض. هالة أمسكت بيد يوسف وحاولت السير على الأرض الباردة نحو أحد الممرات التي بدت وكأنها تمتد بلا نهاية. كل خطوة تصدر صدى طويلا ومخيفا، وكأن البيت يراقب حركتهم، يسجلهم ويعيد ترتيب نفسه مع كل نبضة قلب. ولو وصلت معايا لحد هنا ما تنساش تصلي على النبي محمد في التعليقات، واكتب لي في التعليق من أي بلد تتابعني وكم الوقت لديك الآن في بلدك. وفجأة سمعوا صوت خطوات خلفهم، ليس صوت يوسف ولا صوت أي شيء طبيعي، بل خطوات ثقيلة متقطعة، كأن شخصا يقفز من ظل إلى ظل. تجمدوا في مكانهم، وظهر ضوء باهت من زاوية بعيدة كوميض برق يعلن عن حضور غامض. الظل الذي شاهدوه في الليلة الأولى كان هناك، هذه المرة أقرب، أكبر، أكثر وضوحا، لكنه لا يمتلك ملامح بعد، فقط شكل غامض يتماوج كالسائل الأسود. همس بصوت يشبه الهواء الممزق: لقد وصلتم، الآن تبدأ الدورة الحقيقية. ارتجفت هالة وأحست بشيء يسحب داخل رأسها، ذكريات مبعثرة، صور لأيام لم تعشها، أحداث لم تختبرها، وجوه لا تعرفها كلها تتداخل في عقلها. أدركت فجأة: هذا المنزل لا يغير المكان، بل يعيد كتابة من بداخله. كل شيء يمكن أن يختفي، وكل شيء يمكن أن يعود مشوها. يوسف حاول الكلام: هالة، إحنا لازم نخرج من هنا، لازم نلاقي أصل البيت. لكن كلماته اختفت في الهواء، كأن الصوت نفسه قد تم امتصاصه. والظل اقترب أكثر، خطواته صارت كصدمة على الحائط، الأرض والهواء نفسه. هالة لم تستطع المقاومة، فصرخت: ماذا تريد منا؟ الظل توقف فجأة وصمت لثوان طويلة، ثم ارتفع صوته بحدة مفاجئة: أريد ما منحتموني، كل فجر تنسون وكل فجر تأخذون. اليوم سأعيد كل شيء، ولن يكون هناك فجر جديد بدونكم. وفجأة اهتزت الأرض، والجدران بدأت تتشقق كما لو أن البيت نفسه يصرخ. أبواب جديدة ظهرت فجأة في الزوايا، والنوافذ امتدت إلى الأعلى كأنها سماوات صغيرة. كل شيء أصبح غير متوقع، ومن بين هذه الفوضى ظهرت مرآة ضخمة عاكسة كل شيء في المنزل بطريقة خاطئة. لكن عند النظر إليها لم ترى هالة نفسها، بل عدة هالات منها، كل واحدة تحاكيها بشكل مشوه، وكل واحدة تحمل وجها مختلفا، تتلوى على نحو يبعث على الجنون. يوسف أمسك بكتفها وقال بصوت يملأه الذعر: هالة، كل اللي موجود قدامنا هو نسخ منا. كل فجر، كل نسخة تمحو وتستبدل.
وكلهم يحاولون الهروب من الظل. هالة شعرت بدوخة شديدة، وعقلها يصرخ دون أن تسمع صوتا خارجيا. هذه ليست مجرد لعبة، هذا اختبار أو عقاب أو لعنة لا تنتهي. الظل أدار رأسه وكأنه يرى أعماق روحها، وهمس: مرة أخرى، اختاري، إما أن تنضمي أو أن يمحى كل شيء كنت تعرفينه، ولن تبقى لك ذاكرة واحدة. هالة التفتت إلى يوسف ووجدت في عينيه نفس الرعب، لكنه كان يحمل شعورا متقدا بالمقاومة. ومعا أمسكوا بأيدي بعضهم وأخذوا خطوة نحو المرآة، بينما كل شيء حولهم يهتز ويتغير: الأشباح، الظلال، الهمسات، كل شيء كان يندمج في لحظة واحدة، كأن الزمن نفسه أصبح سائلا، والبيت يبتلع كل شيء إلا إرادتهم للبقاء. وفي هذه اللحظة شعرت هالة بتيار غريب يمر عبر جسدها، وكأن جزءا من الذكريات التي فقدتها تعود إليها، صور مشوشة لكنها واضحة بما يكفي لتخبرها: البيت ليس مجرد مكان، بل كائن حي واع يلتهم كل فجر ويعيد كتابة من يعيش فيه، وهو ينتظر من يكسر الدورة أو يصبح جزءا منها إلى الأبد. هالة ويوسف وقفا أمام المرآة، وكل نسخ هالة المشوهة تتحرك داخليا، كأنها تنظر إليهم بعيون حقيقية رغم أنها مجرد انعكاسات. فجأة شعرت هالة بأن الأرض تحت أقدامهم تذوب، وكأنها تدخل بعدا آخر، بعد لا يمكن تفسيره. ولو وصلت معايا لحد هنا، ما تنساش تصلي على النبي محمد في التعليقات، واكتب لي في التعليق من أي بلد تتابعني، وكم الوقت لديك الآن في بلدك. الظل خلفهم اقترب بخطوات هادئة هذه المرة، وكأن كل خطوة تمتص جزءا من إرادتهم. قال بهدوء مقزز: المنزل لا ينسى، لا يرحم، وكل فجر من يمر هنا يسجل في دفتره، والآن دفتر جديد يفتح. ومع هذه الكلمات بدأت المرآة تتصدع، أصوات كسر الزجاج تتداخل مع همسات متفرقة، أسماء، تواريخ، وعبارات غامضة: لا تلمسي، ستصبحين ظلا، سيأخذك الوقت. يوسف حاول سحب هالة بعيدا، لكن قوة غير مرئية جذبتهم نحو المرآة. شعروا بالدوار ورأوا صورا لمدينتهم تتغير في لمح البصر، المباني تتلاشى، الشوارع تمتد، والسماء تتحول إلى لوحة من ألوان غريبة متشابكة، حمراء وزرقاء وبنفسجية، وكل شيء من حولهم كان يتحرك، كما لو أن الكون كله داخل هذا المنزل أصبح لوحة حية تتحرك وفق قوانينها الخاصة. فجأة ارتفع صوت شديد الوضوح، لم يكن قادما من الظل ولا من المرآة، بل من داخل رأس هالة. الباب الرابع، المفتاح، ذاكرة النسح، اختاري أو ستصبحين جزءا من الدورة إلى الأبد. هالة التفتت إلى يوسف، لكن عينيها كانتا مليئتين بالهلع، وقال بصوت متقطع: أنا لا أفهم. المفتاح؟ أي باب؟ أي ذاكرة؟ قبل أن ترد ظهر باب جديد على جانب الغرفة غير موجود قبل لحظة. كانت خشبته مشوهة ومكانه غير طبيعي، لكن شعاع ضوء خافت خرج منه كأن شيئا ما يدعوهم التقدم. في تلك اللحظة أدركت هالة شيئا مرعبا. كل ما شاهده المنزل
كل ما حدث منذ استيقاظها هذا الصبح لم يكن مجرد اختفاء أو تغير، بل اختبارا حيا، والبيت نفسه كائن حي يتغذى على الخوف، على النسيان، وعلى تكرار الدورات. كل شيء كان له معنى، وكان يختبرهم لمعرفة ما إذا كان لديهم الشجاعة لفك التكرار وكسر هذا السجن الزمني. نظرت إلى المرآة للمرة الأخيرة ورأت انعكاسها يبتسم بشكل مشوه، ثم قال بصوت هادئ: لقد اخترت، لكن اختيارك الحقيقي يبدأ الآن. مع أخذ نفس عميق تقدمت هالة نحو الباب الرابع، ورفع يوسف يدها ليقف بجانبها، والظل يتراجع خطوة واحدة، كأنما يحترم القوة الجديدة في داخلهما. ومع كل خطوة شعروا أن المنزل يهتز، يصرخ، ويعيد تشكيل كل جدرانه حولهم، كأن الكون كله يراقبهم ويختبرهم ويعدهم لشيء أعظم أو أعظم رعبا. وفجأة وبلمحة واحدة اختفت كل الحيطان، واختفى الظل، ووجدوا أنفسهم في ممر طويل جدا، مظلم، لا بداية له ولا نهاية، والضوء الوحيد ينبع مما يشبه قلبا نابضا في الجدار الأمامي. هالة همست، وكأن الكلمات خرجت من نفسها دون وعي: هذا لم ينتهي، المنزل حي، ونحن جزء منه، لكن علينا أن نكمل أو نختفي. خطت هالة ويوسف بحذر داخل الممر الطويل، كل خطوة تصدر صدى متقطعا، كأن الأرض نفسها تراقبهم. النبض القادم من الجدار الأمامي أصبح أعلى وأقوى، كأنه قلب حي ينبض في وقت واحد مع كل خطوة لهم. شعرت هالة بأن الهواء حولهم يثقل، وكأن كل نفس يشبه قيودا خفية تحيط بهم. ولو وصلت معي لحد هنا، ما تنساش تصلى على النبي محمد في التعليقات، واكتب لي في التعليق من أي بلد تتابعني، وكم الوقت لديك الآن في بلدك. وفجأة ظهر ظل جديد على الحائط، مختلف عن ذلك الذي رأوه سابقا، أكبر وأكثر سوادا، يمتد كشبكة تغطي الجدران والأرضية. تردد الصوت مجددا، لكنه هذه المرة خرج من كل الاتجاهات في آن واحد: لقد وصلتم إلى القلب، المكان الذي يحفظ كل تكرار، كل ذكرى محذوفة، كل نسحة مفقودة. هنا كل شيء مسجل. يوسف التفت إلى هالة وصرخ: القلب؟ إيه قلب ده؟ لكن قبل أن تتمالك نفسها، انفتحت فجأة بوابة صغيرة على يسارهم، مضاءة بضوء أبيض خافت. من داخلها خرج صوت آخر، أقل حدة، لكنه مشحون بالغموض: من يدخل هنا يرى الحقيقة، لكنه قد لا يخرج كما دخل. اندفع الفضول في هالة، شعرت بأن شيئا داخلها تدفعها إلى هذه البوابة، بينما يوسف تراجع خطوة، مترددا بين الخوف والفضول. أخذت نفسا عميقا وأمسكت بيد يوسف، ثم تقدمت، وما إن عبروا البوابة حتى وجدوا أنفسهم في غرفة مختلفة تماما. الغرفة كانت مليئة بمرايا كبيرة تغطي كل الجدران، لكنها لم تعكس وجوههم الحقيقية. بدلا من ذلك كانت المرايا تظهر نسخهم السابقة في كل فجر، كل نسخة تعيش تجربة مختلفة، وكلها كانت تختفي تدريجيا في الظلال. في وسط الغرفة كان هناك دفتر كبير على طاولة من خشب قديم، مغلق بقفل غامض يحمل على الغلاف نقشا: دفتر كل التكرارات، مفتاح النهاية. الظل ظهر مجددا، هذه المرة في منتصف الغرفة،
محاطا بنسخ هالة المتلاشية، وهمس بصوت هادئ لكنه رهيب: المنزل ليس مجرد بيت، هو كائن حي. كل فجر، كل ذاكرة، كل خوف يسجل هنا. والآن عليكم اختيار من سيبقى ومن سيصبح ظلا. هالة شعرت بدوخة، لكن شيئا في داخلها أيقظ شجاعة لم تعرفها من قبل. مدت يدها نحو الدفتر، والظل اقترب منها، لكن بدلا من منعه ارتجف قليلا، كأن البيت نفسه يراقبها لمعرفة قرارها. يوسف همس لها: هالة، افتحيه واعرفي، احنا مش هنقدر نخرج من هنا إلا لو عرفنا الحقيقة. رفعت هالة غطاء القفل ببطء، وما إن فتحته ارتجفت المرايا فجأة، وتجمع الضوء من كل الاتجاهات نحوها لتكشف لهم شيئا لم يتوقعوه أبدا. على صفحات الدفتر كانت مكتوبة كل تفاصيل حياتهم، كل مرة دخلوا فيها المنزل، كل فجر تم تغييره، وكل نسخة من أنفسهم اختفت أو بقيت، وكل خطوة للظل كانت مسجلة بدقة مرعبة. ثم ظهر خط جديد مكتوب بخط غامق: النسخة النهائية الآن، اختاروا أو ستصبحون جزءا من الدورة إلى الأبد. هالة نظرت إلى يوسف وابتسمت ابتسامة حزينة لكنها مليئة بالعزم، وقالت بصوت مرتجف: لا، لن نتركه يتحكم فينا، لن نصبح مجرد ظل، سنكسر التكرار مهما كان الثمن. وفجأة ارتفع صوت البيت كله، صوت ابتزاز، صرير، همس متداخل، وكأن كل جدران المرايا تتحدث معهم. والظل تقدم خطوة نحوهم، لكن هذه المرة لم يكن مهددا فقط، بل كان يراقب عن قرب، كأنه يعلم أن اللعبة قد تغيرت. هالة رفعت يدها نحو الدفتر وبدأت تقلب الصفحات، وكل صفحة كانت تفتح نافذة على واقع مختلف وذكريات مختلفة. لكن في آخر الصفحة ظهر شيء واحد ثابت: البيت نفسه يتنفس، يراقب، ويأكل كل فجر، إلا لو وجدوا طريقة لكسره. وفي تلك اللحظة أدرك الاثنان الحقيقة الصادمة: لا يمكن الهرب، لا يمكن المقاومة إلا إذا واجهوا الأصل نفسه، مصدر كل التكرارات، قلب البيت الذي يختزن كل الذاكرات. وهناك فقط يمكنهم كسر الدورة أو يصبحون جزءا من البيت إلى الأبد. خطت هالة ويوسف بحذر نحو قلب الغرفة، حيث كان الدفتر مفتوحا على صفحة كبيرة مكتوب عليها: هنا يولد الظل، هنا تكتب كل النسخ، هنا يحكم على كل فجر. وفجأة ارتفع صوت عاصفة داخل المنزل، الأرض اهتزت والجدران انفتحت كأنها فم كائن حي. من وسط المرايا ظهر الظل الأكبر، ليس مجرد شكل بلا ملامح، بل كيان ضخم أسود ممتد يحوي وجوها لم تختفي بعد، وعيونا حمراء تتلألأ في الظلام. كل وجه يصرخ بصوت مكتوم: النسحة، التكرار، الفجر. والظل أشار بيده وفتحت الأرض أمامهما فجوة مظلمة لا نهاية لها. ضوء أبيض ينبع من داخلها يلف كل شيء ويقذفهم بوميض يخترق عقولهم. هالة شعرت بأن كل ذكرى ضاعت تعود فجأة، وكل الخوف والارتباك يمتزج بالعزم. يوسف أمسك يدها بقوة وقال: هالة، لو أردنا الخروج لازم نواجهه، أصل كل التكرار، الظل الحقيقي. هالة رفعت يدها نحو الدفتر وبدأت تقرأ الكلمات الأخيرة المكتوبة بخط مزدوج ومتعرج: إذا أردتم أن تنتهي الدورة عليكم أن تكتبوا أنفسكم من جديد، أن ترفضوا الاختفاء، أن تتحدوا البيت، وأن تواجهوا الظل. في لحظة مفاجئة انطلقت المرايا كلها تعكس صورهم من جميع الأزمان، كل نسخهم السابقة، وكل الخوف الذي شعروا به، وكل الهزيمة الماضية.
وكل مرة فقدوا فيها الذاكرة، والظل بدأ يلتف حولهم يختبر إرادتهم، يضغط عليهم. لكن هالة رفعت صوتها وقالت بصوت ثابت: كفى، لن نصبح جزءا من تكراركم، لن يمحوكم البيت منا. وفي نفس اللحظة بدأ الدفتر يتوهج بضوء أبيض، كأن كل ذكرى مضت تتجمع داخله. النسخ السابقة، كل تكرار، كل فجر محي بدأ ينهار تدريجيا، والظل ارتجف وصرخ بصوت مرعب يتداخل فيه صوت كل النسخ: لا، لا، لن تخرجوا. هالة ويوسف تمسكوا بأيديهما بعضهما البعض وقاموا بخطوة واحدة نحو الفجوة، خطوة أخرى، ثم رفعت هالة يدها على الدفتر وكتبت اسمها بوعي كامل. كتبت أنه لن يسمح للبيت بمحو أي نسخة منهما، كتبت أنهما يختاران حياتهما رغم كل التكرارات، رغم كل الفجر الذي تم تغييره. فجأة انفجرت الغرفة بضوء أبيض قوي، اهتزت كل الجدران، واختفى الظل الأكبر، واختفت المرايا، وكل شيء عاد إلى مكانه الطبيعي: الغرفة، الطاولة، الأثاث، وحتى المطبخ كان كما يعرفونه. هالة تنفست بعمق ووجدت نفسها أمام النافذة التي تطل على الشارع العادي. يوسف بجانبها يبتسم رغم التعب والخوف الذي يملأ عينيه. كل شيء بدا طبيعيا، لكنهما كانا يعرفان الحقيقة الآن. المنزل حي، لكنه لم يعد يسيطر عليه أحد، طالما أن الإنسان يتذكر ويختار مواجهة الظلام بدل الخضوع له. هالة نظرت إلى يوسف وقالت: الفجر القادم سيكون جديدا، ونحن سنتذكره. أما الظل فقد اختفى، لكنه ترك وراءه شعورا عميقا: البيت لن يترك أي شيء بالصدفة مرة أخرى، وكل من يدخل هناك سيعرف أن اختياره هو ما يحدد مصيره، وأن الغموض الحقيقي لا ينتهي أبدا. بعد أن بدأ كل شيء هادئا، شعرت هالة بأن الهواء حولها أصبح ثقيلا أكثر من أي وقت مضى، وكأن المنزل يراقبهم بصمت أخطر من أي صراخ. على الطاولة ظهر كتاب صغير لم يكن موجودا من قبل، جلده أسود ومغطى برموز غريبة تلمع بخفة تحت ضوء الفجر الخافت. عندما اقتربت منه اهتزت صفحات الكتاب وحدها، وكأن يدا غير مرئية تتصفحها بسرعة تكشف رسومات لم تشاهدها من قبل. ممرات ملتوية، سلالم بلا نهاية، وجدران تحوي نوافذ على أماكن لا يمكن للبشر أن يعرفوها. يوسف اقترب منها بحذر، وعندما نظر إلى الرسومات شعر بقشعريرة تسري في عموده الفقري. كل شكل وكل خط بدا وكأنه يحاكي شيئا حي يتحرك من تلقاء نفسه. وفجأة ظهر صوت خافت من داخل الكتاب: أنتما مراقبان، كل خطوة محسوبة، كل نفس مسموع. هالة رفعت عينيها ورأت أن جدران الغرفة بدأت تتوهج بخطوط مضيئة تتحرك باستمرار، ترسم رموزا غير مفهومة لكنها مؤثرة بطريقة غير طبيعية. الصوت ارتفع وأصبح أكثر وضوحا، كأنه قادم من داخل الكتاب ومن كل مكان في الوقت نفسه. الوقت هنا مرن، المكان ليس ما يبدو، كل ذاكرة تخلق وكل تجربة تعاد. دفع الفضول هالة لتقليب صفحات الكتاب لتجد خريطة للمناطق المخفية في المنزل، كل ممر مكتوب عليه كلمة اختبار. في أسفل الخريطة رسم صغير لبوابة غير مرئية مكتوب عليها: هنا يكمن القرار الأخير. يوسف همس بصوت مرتجف: هالة، إحنا لازم نعرف مين صنع ده، أو مين يتحكم في كل شيء. قبل أن تكمل
انفتح باب في الجدار مباشرة أمامهم، غير موجود قبل لحظة، كأنه يخلق نفسه من الهواء. من داخله خرج ضوء خافت أزرق، وداخل الضوء ظهر كيان غامض أصغر حجما من الظل الذي رأوه من قبل، لكنه أكثر حدة في الملامح، له نظرة مركزة تترصد كل تحركاتهم. الكيان لم يتكلم، لكنه أشار إلى الكتاب، وكأن كل ما في هذا المكان مرتبط به. هالة شعرت بأن قلبها يرفرف بشدة، لكن شيئا غريبا دفعها للثقة بالكيان. أخذت الكتاب وبدأت تتبع الرموز على الخريطة، كل خطوة تقودها إلى غرفة مخفية خلف حائط متحرك. الداخل كان مظلما تماما، لكن الأرضية أصدرت ضوءا أبيض خافتا تحت أقدامهم يرشدهم إلى منتصف الغرفة، حيث وجدوا صندوقا معدنيا صغيرا محاطا بحلقات ضوء متحركة. على الصندوق نقش غريب، اسم مفتاح الحقيقة. اقترب يوسف وقال: إذا فتحناه يمكن نعرف أصل كل شيء، أو نطلق شيئا لا يمكن السيطرة عليه. ابتسمت هالة ابتسامة حازمة، ثم وضعت يدها على الصندوق وفتحت الغطاء. فور الفتح انفجر ضوء أزرق شديد، والكتاب الذي كانت تحمله بدأ يطفو في الهواء. صفحات تتطاير وتلتف حولهما، وكأنها تحكي قصة جديدة بالكامل، لا علاقة لها بالماضي ولا بالتكرار. وفي وسط الدوام ظهر صوت غامض جديد، ناعم لكنه قوي. كل فجر جديد يولد من الإرادة، كل قرار يخلق مصيرا. أنتما من سيكتب بداية جديدة، أو يظل المنزل حكاية بلا نهاية. هالة ويوسف أغمضا أعينهما، وقررا أن يسجل اختياراتهما مباشرة على صفحات الكتاب، صفحات لم تقرأ من قبل، صفحات تحدد مصيرهم النهائي. وأول خطوة كانت تحدي كل ما عرفوه عن البيت وعن الظلال، وكتابة نهايتهم الخاصة. ومع كل كلمة كتبها قلبهما بدأت الممرات تتغير، والجدران تنتفس بلطف، والضوء الأزرق يملأ الغرفة بالكامل، كأنه يبارك اختيارهما. وهنا شعر لأول مرة بالحرية، حرية مصنوعة من إرادتهم وليس من خوفهم، حرية تكسر كل القواعد التي فرضها المنزل عليهم منذ البداية. لكنهما كانا يعرفان شيئا واحدا، أن الغموض الحقيقي لم ينتهي، وأن أي فجر جديد قد يحمل مفاجآت أعظم، وأن المنزل الذي يختفي في كل ظلاله سيظل يراقب، يختبر، ويختار من يجرؤ على الدخول من جديد. بعد أن شعرا بالحرية لأول مرة، جلستا هالة ويوسف وسط الغرفة المضيئة بالضوء الأزرق، والكتاب بين أيديهم. كانت الصفحات تتوهج بهدوء، وكل كلمة كتبوها أفرغت عبء الماضي من المكان، وكأن البيت نفسه توقف عن الصراخ للحظة. لكن الصمت لم يدم طويلا. فجأة اهتزت الأرض تحت أقدامهم برفق، وسمعوا همسات جديدة لم تكن مألوفة لهم، لكنها لم تكن مخيفة. كانت تدعوهم، وكأن المنزل يريدهم أن يعرفوا شيئا آخر. ارتفعت جدران الغرفة ببطء لتكشف عن ممر جديد لم يكن موجودا على أي خريطة في الكتاب. كان الممر مليئا بضوء خافت متدرج يميل إلى الأحمر الداكن، وكأنه ينبض بنفس إيقاع قلوبهم. في نهاية الممر ظهر باب ضخم نقش على خشبته كلمات مكتوبة بخط غريب: لكل من يجرؤ، البداية الحقيقية تنتظرك. يوسف نظر إلى هالة وقال:
يبدو أن ما فعلناه لم يكن سوى خطوة أولى. هناك شيء آخر، شيء أكبر. هالة أومأت وأخذت نفسا عميقا قبل أن تلمس المقبض. الباب كان باردا بشكل غير طبيعي، ومع ذلك انفتح بسهولة ليكشف عن غرفة أكبر من أي شيء شاهدهما من قبل، مليئة بمرايا، كتب، ونوافذ تطل على فضاءات لا تمت للواقع بصلة. كل نافذة كانت تظهر مشهدا مختلفا، مدنا غريبة، غابات مظلمة، بحارا مضيئة، وأحيانا أشخاصا لا يعرفونهم يسيرون ببطء عبر الزمن. وفجأة ظهر صوت غامض من كل الاتجاهات، هادئ لكنه مشحون بالقوة. المنزل يختار من يرى، من يكتب، ومن يعيش. كل فجر هو اختبار جديد، كل قرار هو بداية جديدة، وكل خطوة تؤسس لعالم آخر. هالة شعرت بالقشعريرة تتسلق جسدها، لكنها ابتسمت ابتسامة قوية. هذه المرة لم يكن الخوف هو ما يحركها، بل الفضول والإرادة والقدرة على اختيار مصيرها ومصير من حولها. يوسف أمسكت يدها وقال: إذا كان هذا هو الطريق فلنكمله معا، لن نترك أي شيء للظلال بعد الآن. ومع كل خطوة دخلاها في الغرفة بدأت المرايا تتوهج وتتحرك، كأنها ترسم مسارات لا نهائية، وكل نافذة وكل صفحة كتاب كانت تظهر لهم لمحة من المستقبل، لمحة من الماضي، ولمحة من بدائل لم يعرفوها من قبل. الضوء الأحمر حولهم بدأ يختلط بالضوء الأزرق من الكتاب، وخلق شعاعا يلتف حولهما، يحمل إحساسا بالحرية، لكن في نفس الوقت يذكرهم أن الغموض لم ينتهي بعد. وفي آخر لمحة قبل أن يخطوا الخطوة التالية سمعوا الهمس الأخير، خافتا لكنه واضح: من يجرؤ على فتح الأبواب سيعرف أن كل نهاية ما هي إلا بداية أخرى. ابتسمت هالة ويوسف لبعضهما وتقدما نحو المجهول، عالم جديد ينتظرهما، حيث كل فجر يحمل لغزا جديدا، وكل خطوة قد تغير الواقع. والبيت سيظل يراقب بصمت، ينتظر من يجرؤ على اللعب بقواعده الغامضة. وهكذا بقي الغموض قائما، والبيت حيا، والفرصة متاحة لكل من يجرؤ على دخول عالمه، تارك نهاية مفتوحة مثالية لتكملة قصص أخرى، أو للغوص في ألغاز جديدة حيث لا شيء مستحيل وكل شيء محتمل. مع كل خطوة يخطوها هالة ويوسف داخل الغرفة المضيئة، لاحظ أن الأرضية بدأت تتغير، تتحول إلى فسيفساء من رموز غريبة تتحرك كما لو كانت حية. كل رمز ينبض بضوء أخضر خافت، وكأنه يرسل رسائل غير مفهومة للعقل. وفجأة ظهر ممر آخر من الظلال، ضيق وطويل، يمتد إلى ما لا نهاية. من داخله بدأت أصوات خافتة تتجمع، أصوات لم تكن كلمات بل نغمات موسيقية غريبة تشبه تنفسا جماعيا. كل نغمة جعلت الهواء يهتز، وكأن المكان يتنفس بطريقة لم تعرفها هالة من قبل. يوسف أمسك يدها وقال: كل خطوة هنا تشعر وكأنها تكتبنا من جديد، يجب أن نكون حذرين. دخلوا الممر، ومع كل خطوة لاحظوا أن الأبواب على الجانبين بدأت تفتح، كل باب يكشف غرفة مختلفة تماما، غرفة مليئة بالمرايا العاكسة للوجوه التي لم يولدوا بها، غرفة تحوي ساعات تتحرك عكس الزمن، وغرف أخرى يظهر فيها المستقبل المظلم لمن لم يختاروا بعناية. وفجأة ظهرت في نهاية الممر بوابة صغيرة مضيئة، وكان أمامها كيان نصف شفاف أشبه بشبح
لكن له عينان تتوهجان باللون الأزرق الفاتح. همس بصوت داخلي هادئ: الخطوة الأخيرة اختيار المصير الحقيقي، أو أن تصبحوا مجرد صدى في هذا المكان. هالة شعرت بالدوار، لكن شعورا غريبا من القوة والسيطرة تغلغل داخلها. تذكرت كل القرارات التي اتخذتها حتى الآن، كل المخاطر التي واجهتها، وكل الخوف الذي تغلبت عليه. ومع يوسف إلى جانبها تقدمت نحو البوابة، وكل خطوة كانت تزيد من وهج الغرفة، كأنها تشحن الطاقة نفسها. ما أن عبروا البوابة وجدوا أنفسهم في ساحة واسعة، السماء فوقهم مضاءة بألوان متغيرة، كأنها عرض مستمر من الفجر والغروب في نفس الوقت. في وسط الساحة كان هناك كائن عملاق يجمع بين الظل والضوء، يتلوى ويصنع أشكالا متغيرة باستمرار. هذا كان أصل الظل، مصدر كل التكرارات والألغاز في المنزل. الكيان نظر إليهما بعينين عميقتين وقال بصوت يملأ المكان: لقد وصلتما، الآن اختارا العودة إلى دورة التكرار أو تحطيم كل ما عرفتماه وخلق واقعكم الخاص. هالة رفعت يدها نحو يوسف وقالت: لن نعود، نحن نختار حياتنا، لا بيت يقرر مصيرنا. ابتسم الكيان، وكأن قرارهما أضفى توازنا جديدا على المكان. فجأة انطلقت موجة من الطاقة، وامتلأت الساحة بضوء أبيض وأزرق وأخضر، وكل الممرات والرموز والمرايا بدأت تذوب، وكل شيء يتلاشى تدريجيا. وعندما هدأ الضوء وجدوا أنفسهم خارج المنزل في حديقة عادية تحت سماء صافية. لم يكن هناك أي أثر للبيت الغامض ولا للظلال، لكنهم شعروا أن شيئا ما ظل يراقبهم، يهمس بصوت خافت: الغموض لا ينتهي، لكن من يعرف كيف يختار يخلق فجره الخاص. ابتسمت هالة وأخذت يوسف من يدها وقالت: كل بداية جديدة تحمل لغزا، لكن هذه المرة نحن من نكتبه. وهكذا تركوا المكان خلفهم، مع العلم أن البيت حي، وأن أي شخص يدخل يمكن أن يواجه اختبارات جديدة، وأن الغموض الحقيقي لم ينتهي أبدا، بل ينتظر دائما من يجرؤ على مواجهته. بعد أن غادر الساحة، شعر هالة ويوسف بأن شعورا غريبا يلازمهما، كما لو أن الهواء نفسه يحمل رسائل خفية. فجأة بدأ الأرض تهتز برفق تحت أقدامهما، وظهر أمامهما ممر شفاف يبدو كأنه مصنوع من الضوء والسحب، يمتد للأفق بلا نهاية. من داخل الممر ظهرت ظلال صغيرة تتحرك بشكل مستقل، كل ظل يحاكي خطواتهم بشكل متأخر، كأنها نسخ من الزمن الماضي. هالة توقفت وقالت: هذه نسخ من خطواتنا أو تحذيرات. يوسف أشار إلى نهايات الممر، حيث لمعت بوابة ذهبية صغيرة عليها نقش. من يجرؤ على الدخول هنا يرى ما لم يره أحد من قبل. دون تردد اقترب من البوابة، ومع اقترابهما بدأ الممر يملأ بأصوات غير مفهومة، كأن البيت نفسه يهمس بأسرار لم تسمعها عقول البشر. الصوت ارتفع بشكل متزامن من كل الاتجاهات، لكنه لم يكن مخيفا بل محفزا، يدعوهم لمعرفة الحقيقة. عند عبور البوابة وجد نفسيهما في غرفة ضخمة مليئة بالكتب القديمة، كل كتاب يحوي أحداثا لم تقع بعد، صورا لأماكن لم يزرها أحد، ومقاطع من حياتهما المستقبلية تتخلل بعضها. في وسط الغرفة كان هناك طاولة عليها صندوق صغير مكتوب عليه: المفتاح الأخير، من يفهمه يحرر نفسه من كل تكرار. هالة رفعت يدها ببطء ولمست الصندوق،
وفجأة انطلقت موجة ضوء خافتة تكشف لهم رسائل مخفية على جدران الغرفة. سمول تتحرك، وجوه تظهر وتختفي، وأسماء لم يسمعوا بها من قبل. الصوت نفسه من الممر همس: اختيار واحد، خطوة واحدة ستغير كل شيء. يوسف أمسكت يدها وقال: هذه فرصتنا، لن نعود أبدا كما كنا. هالة فتحت الصندوق ووجدت بداخله قطعة معدنية صغيرة على شكل مفتاح، لكنها لم تكن عادية، كانت متوهجة، كأنها تتنفس، تعكس كل الضوء حولها. عندما أمسكتها شعرت بدفق من الطاقة ورؤية مفاجئة. البيت الذي كانوا فيه لم يكن مجرد مكان، بل بوابة متعددة الأبعاد، تختبر كل من يدخلها وتعيد صياغة الواقع وفق اختياراته الداخلية. وبلمسة واحدة شعرت هالة بأن كل الظلال، كل المرايا، كل النسخ السابقة، وكل الخوف الذي واجهوه بدأ ينهار ويختفي تدريجيا، تاركا مساحة نقية، ضوءا صافيا، وفرصة جديدة للحياة الحقيقية. يوسف نظر إليها وقال: الآن فقط نحن نكتب نهايتنا الخاصة، كل فجر بعد اليوم سيكون لنا. ومع ذلك شعر بأن شيئا ما لا يزال يراقبهما، بعيدا، صامتا، لكنه حي. البيت أو ما تبقى منه يختبر فقط من هم مستعدون لمواجهة الغموض المستمر، وكل من يجرؤ على دخوله مرة أخرى. هالة ابتسمت وقالت: كل بداية تحمل سرا جديدا، والآن نحن مستعدون لمعرفة كل شيء خطوة خطوة. بينما كان هالة ويوسف يسيران في الفضاء الجديد الذي ظهر بعد البوابة الذهبية، لاحظ أن الأرضية تتشكل تحت أقدامهما بشكل متغير، تتأرجح بين أشكال هندسية لم يروا مثلها من قبل. كل خطوة تحدث موجة خفيفة من الضوء، كأنهما يمشيان على شبكة من الطاقة النابضة. فجأة ظهر في السماء فوقهما كوكب صغير مضيء، لا يشبه أي كوكب معروف، يدور ببطء ويصدر أشعة متقطعة تلقي بظلال غريبة على المكان. مع كل ضوء كانت تظهر أمامهم أشياء غير متوقعة، ممرات مختفية، وجسور معلقة في الهواء، وسلالم تمتد إلى الأعلى بلا نهايات واضحة. من بين الظلال ظهر صوت جديد، عميق ومجزأ، يشبه صدى الرعد داخل صمت مطلق. كل ما رأيتما كان اختبارا، الآن يأتي الاختبار النهائي. اتخذا قرارا أو تصبحا مجرد صدى في عالم الأبعاد. هالة شعرت بالدوار، لكن شعورا داخليا غريبا دفعها إلى المضي قدما. أمامهما ظهر كائن غريب الشكل، نصفه ضوء ونصفه دخان، تحرك بحرية في الهواء دون أن يلمس الأرض. لم يتكلم، لكنه أشار بيده نحو لوحة ضوئية معلقة في الفضاء تحمل رموزا متغيرة باستمرار. يوسف قال: هذه الرموز يبدو أنها مفتاح للخروج أو لفهم ما يحدث. هالة مدت يدها نحو اللوحة، ومع لمسة واحدة بدأ الضوء يتحرك، وترى أمام عينيها مشاهد لأماكن لم تزرهما، أشخاص لم يعرفوهم، وأحداث تتغير كل ثانية، كأن الزمن نفسه انكسر إلى آلاف المسارات، كل مسار يحمل اختيارا مختلفا،
وكل اختيار له عواقب فورية تظهر أمامهما. الكيان الغامض اقترب أكثر وتحرك بين هذه المسارات، وكأنه يراقب تفاعلهما مع كل احتمال، ثم أصدر همسا هادئا: من يفهم الاختيارات سيجد الطريق الحقيقي، ومن يغفل يضيع بين الأبعاد بلا نهاية. هالة تنفست بعمق وقالت: لن أترك شيئا للصدفة، كل خطوة سأقررها بنفسي. ومع يوسف إلى جانبها بدأوا السير على المسارات الضوئية، وكل خطوة كانت تكشف حقيقة جديدة عن طبيعة المكان. ليس مجرد منزل، بل بوابة متعددة الأبعاد تختبر الوعي، الإرادة، والقدرة على اتخاذ القرار تحت ضغط مطلق. فجأة ظهرت نافذة ضخمة في السماء، وداخلها انعكاسات لكل ما مروا به منذ دخولهم المنزل لأول مرة، لكنها هذه المرة متحركة، تعرض كل الخيارات التي لم يتخذوها وكل العواقب التي تجنبوها. هالة شعرت بأن كل تلك النسخ ممكن أن تصبح واقعا، وأن عليها اختيار الطريق الذي سيحدد مصيرهما النهائي. يوسف نظر إليها وقال: هذه فرصتنا الأخيرة، إذا اخترنا الخطأ قد نضيع للأبد. هالة ابتسمت بثقة ومدت يدها نحو نافذة السماء، ووضعت اختيارها بوضوح، ومع كل حرف كتبه شعور داخلي غريب بدأ يملأ المكان، كأن الطاقة نفسها تبارك قرارهما. الضوء حولهما ازداد قوة، والمسارات الضوئية اندمجت لتكون جسرا متوهجا يقود إلى المجهول، لكنه شعور بالأمان لأول مرة منذ دخولهم هذا العالم الغريب. وفجأة ظهر صوت أخير من الكيان: لقد اخترتما، الطريق مفتوح، والبوابة تنتظر من يجرؤ على العبور. الغموض لم ينتهي، لكنه أصبح خيارا وليس مصيرا مفروضا. هالة ويوسف تبادلا نظرة، وابتسموا لأول مرة بحرية حقيقية، وهم يخطون نحو الجسر المضيء، حيث كل خطوة تحمل وعدا بعالم جديد مليء بالغموض والمفاجآت والاختيارات التي لم يعرفها أحد من قبل. ولو وصلت معايا لحد هنا ما تنساش تصلي على النبي محمد في التعليقات، واكتب لي في التعليق من أي بلد تتابعني وكم الوقت لديك الآن في بلدك. مع كل خطوة على الجسر المضيء بدأ المكان من حول هالة ويوسف يتغير مرة أخرى، لكن هذه المرة بطريقة لم يتوقعها. الأرضية بدأت تتلاشى، وظهر تحت أقدامهما سائل يشبه الزجاج السائل، يعكس كل ما حولهما بشكل مشوه ومزخرف بألوان لم تشاهداها من قبل. فجأة ارتفع صوت غامض من العمق، كما لو أن السائل نفسه كان يتحدث: من يجرؤ على العبور سيواجه ما لا يرى، وسيكتشف أن كل قرار يخلق عالمه الخاص. ظهر أمامهما بوابة ضخمة، نصفها من ضوء أبيض نقي، والنصف الآخر من ظلال داكنة متشابكة تتلوى بحرية. على الباب نقش غريب: اختاروا طريقكم، فالضوء يكشف الحقيقة، والظل يختبر الإرادة. هالة شعرت بارتعاشة في جسدها، لكنها أخذت نفسا عميقا وقالت: لن نترك المصير يقرر عنا، سنختار بأنفسنا. يوسف أومأ برأسه، ومعا تقدم نحو البوابة.
ما عبراها وجد نفسيهما في قاعة ضخمة مغطاة بمرايا تشبه الأنهار، تتحرك وتتشابك مع بعضها البعض. كل مرآة عرضت لحظة مختلفة من حياتهما، لكن شيئا واحدا مشترك: كل تجربة لم تختاروها بعد، وكل خوف لم يواجهوه بعد، كان يظهر في هذه المرايا. من داخل إحدى الزوايا ظهر كيان جديد، أصغر حجما لكنه أكثر حدة في الملامح، وعيونه تتوهج باللون البرتقالي. تحرك نحوهما ببطء وأشار إلى المرآة الكبيرة في وسط القاعة، وقال بصوت داخلي: هذه المرآة ليست مجرد انعكاس، إنها اختبار الوعي الحقيقي. انظروا جيدا، فالخطأ سيجعل عالمكم ينهار. هالة اقتربت ونظرت في المرآة لتجد نسختين من نفسها، واحدة مليئة بالخوف والتردد، والأخرى مليئة بالعزم والشجاعة. شعرت بأن المرآة تتحدث إليها بصمت: اختارين أي نسخة ستصبح واقعكم، وكل خطوة بعدها ستغير مصيركما. يوسف أمسكت يدها وقال: الوقت الآن، لن نتردد، نحن نقرر. مع قرار واحد مشترك اختاران نسخة الشجاعة، وفجأة ارتجت القاعة، وتحركت المرايا لتصبح جسرا متوهجا جديدا يقودهما إلى عالم آخر، حيث كل شيء يبدو وكأنه لم يولد بعد، وكل لحظة كانت فرصة لكتابة مصير جديد بالكامل. وفي اللحظة الأخيرة قبل أن يتقدم في العالم الجديد، سمع صوتا هادئا من كل مكان: الغموض دائما موجود، لكنه الآن خيار، ومن يختار الشجاعة يرى المستقبل كما يريد، لا كما يفرضه عليه. هالة ويوسف تبادلا ابتسامة مليئة بالأمل، وعرفا أن كل خطوة بعد هذا، كل فجر وكل اختيار سيصنع عالما لم يعرفه أحد من قبل، حيث الغموض ليس تهديدا بل فرصة لإعادة كتابة الواقع. بعد أن عبروا الجسر المضيء، وجد هالة ويوسف نفسيهما في فناء لا يشبه أي مكان سابق. الأرضية كانت مرصوفة بأحجار تتوهج بألوان متغيرة، وكل حجر ينبض كأنه قلب صغير ينبض بإيقاع مختلف عن الآخر. الهواء كان ممتلئا بوهج شفاف يلون كل شيء حولهما بألوان حية، لكنه يحمل شعورا خفيا بالخطر. فجأة ارتفع من السماء ضوء متقطع يشبه أشعة الليزر، وكأنها إشارات من كيان خفي يريد لفت انتباههما. مع كل شعاع كانت تظهر رموز غريبة على الأحجار تحت أقدامهما، رموز لم يروها من قبل، تتحرك كأنها تتكلم بلغة غامضة. من بين الأشعة ظهر كائن شفاف أشبه بإنسان، لكنه مصنوع من خطوط متداخلة من الطاقة، يتلوى في الهواء بلا صوت، وعيناه تتوهجان باللون الفيروزي. اقترب منهما ببطء، ثم وضع يده على حجر أمامهما وأصدر همسا داخليا: هذه الأرض تحوي مفاتيح لا ترى، ومن يجرؤ على فهمها يكتشف ما لم يخلق بعد. هالة شعرت بقشعريرة، لكن الفضول دفعها للتقدم، ومع يوسف إلى جانبها بدأوا يلمسون الأحجار الواحدة تلو الأخرى. كل لمسة كانت تكشف مشهدا جديدا: غابة مضيئة، مدينة عائمة، بحيرة تتوهج تحت سماء من ألوان لم يعرفها البشر، وكل مشهد يبدو وكأنه ينبض بالحياة. فجأة
ارتفعت أصوات همسات متعددة، بعضها ودي وبعضها حاد، وكلهم يرددون نفس الجملة: من يختار الطريق الصحيح يرى الحقيقة، ومن يضل يظل أسير الأوهام. هالة تنفست بعمق وقالت: كل حجر، كل خطوة، كل اختيار سيحدد واقعنا الجديد، لن نضيع مرة أخرى. يوسف أمسكت يدها بإحكام وقال: لن نسمح لأي قوة خفية أن تتحكم بنا، كل قرار من الآن فصاعدا ملكنا. ومع كل خطوة بدأت الأحجار تتجمع لتشكل ممرا ضوئيا متوهجا يقودهما نحو بوابة ضخمة من الضوء تنبعث منها موجات تهتز في الهواء وكأنها تحاكي نبض قلب العالم كله. وعندما اقترب ظهر صوت أخير من الكائن الغامض: لقد أثبتتم أن الشجاعة والإرادة يمكن أن تهزم أي لغز. الآن الطريق مفتوح، لكن الغموض سيظل ينتظر من يجرؤ على دخوله. هالة ويوسف تبادلا نظرة مليئة بالإثارة والأمل، ثم تقدما عبر البوابة حيث العالم الجديد كان ينتظرهما، عالم مليء بالأسرار، الفرص والمفاجآت التي لم يعرفها أحد من قبل. وفي اللحظة الأخيرة شعر بأن البيت نفسه أو ما تبقى من طاقته يراقبهما بصمت، يهمس بلطف. كل فجر يحمل لغزا جديدا، وكل اختيار سيخلق بداية لم تخلق بعد. بعد عبورهما البوابة اللامعة وجدا نفسيهما في فضاء هادئ لا يشبه أي عالم مر به. السماء مظلمة لكن خالية من النجوم، وكأن الكون كله توقف لحظة انتظار دخولهما. الأرضية كانت مسطحة كمرآة سوداء تعكس خطواتهما بوضوح شديد، لكن الانعكاس لم يكن مطابقا، بل كان يتحرك قبل أن يتحركا، وكأنه يعرف ما سيفعلانه قبل أن يفعلاه. هالة توقفت وتقدمت نحو انعكاسها لتجد أن النسخة المقابلة تبتسم بثقة. يوسف اقترب هو الآخر فوجد أن انعكاسه يهمس بشيء غير مسموع، وفجأة ارتج المكان كله بصوت عميق، صوت يبدو أقدم من الزمن: هذه ليست مرآة، هذا هو أنتما، بدون الخوف، بدون الماضي، بدون القيود. ظهر على الأرض خط مضيء يمتد بينهما وبين انعكاساتهما، وانقسم الخط إلى مسارين: مسار يتوهج بلون أبيض صاف، ومسار يتدفق بلون أزرق لا يشبه أي ضوء عرفاه. الكيان العميق تابع كلامه: هذه ليست مرآة، هذا هو أنتما، بدون الخوف، بدون الماضي، بدون القيود. اختيار واحد فقط سيحدد نهاية الطريق. مسار الضوء يعيدكما إلى عالمكما، لكنكما لن تتذكرا شيئا. مسار الأزرق يفتح الباب لواقع جديد، لن تعودا منه أبدا. هالة تنفست ببطء، كل ما حدث كان يقود لهذه اللحظة. كل لغز، كل خوف، كل اختبار كان يضعهما الآن أمام هذا القرار. يوسف قال بصوت خافت لكنه ثابت: إذا عدنا دون ذاكرة فكأن كل ما مر بنا اختفى، وكأننا لم نتغير. هالة نظرت إلى المسار الأزرق وقالت: لكن إذا اخترنا الطريق الجديد ربما نمحى تماما، أو نصبح جزءا من شيء لا يمكن فهمه. فجأة بدأت انعكاساتهما تتلاشى ببطء، وكأن الزمن يضغط عليهما لاتخاذ القرار فورا. الكيان قال بصوت يقترب: الزمن ينتهي، القرار الآن.
يوسف أمسك يد هالة بقوة لأول مرة بلا خوف بلا تردد، وقال: إذا كان هذا اختبارا لإرادتنا فلن نختار العودة للجهل. هالة هزت رأسها موافقة، وابتدأ الاثنان السير نحو المسار الأزرق. مع أول خطوة لهما اختفى كل شيء حولهما، الضوء، الظلال، الأصوات، وحتى الأرض التي يقفان عليها. وجدوا نفسيهما داخل فضاء ضخم مليء بخطوط متشابكة من الطاقة، تتحرك ككائنات حية تمتد إلى ما لا نهاية. صوت جديد أكثر سكونا وأكثر حكمة قال لهما: لقد اخترتما الوعي، وهذا العالم ليس بيتا، بل كيان يتطور بكل من يختار الحقيقة. ظهر أمامهما دوامة من الضوء الأزرق تمتص كل شيء حولها بلطف لا عنف، وشعر بأن كيانهما يتحرر من وزنه، من شكله، من حدوده البشرية. لم يكونا يختفيان، بل يتحولان إلى ما هو أعمق، أوسع، وأعلى من أن يراه عقل بشري. الصوت الأخير همس لهما: كل فجر لن يتغير بعد اليوم، أنتم الآن من يصنع الفجر. وبذلك انتهت رحلة المنزل الذي يتغير، وبدأت رحلة كيانين أصبحا جزءا من عالم يتشكل بإرادتهما، حيث لا حدود ولا خوف ولا ظلال. وبنهاية القصة كان معكم صاحب القناة عمرو يوسف، ولا تنسوا دعمي للقناة بالاشتراك والتعليق والإعجاب، وانتظروني بالقصة القادمة، وشكرا لكم على المشاهدة للنهاية. منذ اللحظة الأولى التي وصل فيها محمد الإماراتي أبو فهد إلى ذلك البيت الريفي المنعزل عند أطراف مدينة لا يعرف اسمها، شعر بأن الهواء هناك أثقل من المعتاد، كأن شيئا غير مرئي يحاول أن يمنعه من دخول المكان. لم يكن المنزل كبيرا، بل بسيطا وعاديا من الخارج، لكن أكثر ما أزعجه هو أنه كان يشعر أنه رأى هذا المنزل من قبل، رغم أنه يعرف تماما أنه لم يصل هذه المنطقة في حياته. وقف عند الباب الخشبي المتهالك، ولم يفهم لماذا تخيل للحظة أنه سمع همسة باسمه، همسة جاءت من الداخل، كأن أحدا ينتظره منذ زمن طويل. ضغط على مقبض الباب ودخل. ولو وصلت معي لحد هنا ما تنساش تصلي على النبي محمد في التعليقات، واكتب لي في التعليق من أي بلد تتابعني وكم الوقت لديك الآن في بلدك. كانت أول خطوة يضعها داخل المنزل كافية ليفهم أن هناك شيئا غير طبيعي. الممر طويل جدا، أطول من حجم المنزل الخارجي بعشرات المرات، وبدل أن يشعر بالخوف أحس بانقباض غريب، كأنه يطأ مكانا يعرفه. تلمس الجدران فوجد ملمسها باردا بشكل غير طبيعي، كأنها خارج الزمن. مشى بحذر، وكل خطوة كان يسمع بعدها خشخشة، صوت كأن أحدهم يمشي خلفه بنفس التوقيت. التفت، لا أحد. أكمل السير، لكن الصوت لم يتوقف، كان يقترب ويفصل بينهما الهواء فقط. وصل إلى الصالة الرئيسية، وهناك وقف مذهولا. الأثاث كان مختلفا تماما عن الصور التي رآها على الإنترنت حين بحث عن هذا البيت قبل أن يستأجره. الألوان ليست هي، شكل الطاولة ليس هو، وحتى نوافذ الصالة لم تكن موجودة أصلا في الصور. أخرج هاتفه ليتأكد، فتح الصورة، نظر للصالة أمامه، لم يجد أي تطابق، كأن المنزل يتعمد أن يعرض أمامه نسخة جديدة لم يرها من قبل. ظن في البداية أن الأمر مجرد تغيير سابق للمالك، لكن ما حدث بعد ذلك أزال هذا الاحتمال تماما. في الليل استيقظ على صوت خطوات في الممر، خطوات بطيئة،
ثقيلة كأن شخصا يجر قدميه جرا. جلس في سريره وهو يحدق في الباب، ولم يفهم لماذا فجأة شعر بأن كل شيء حوله يتحرك ببطء، كأن الزمن أصيب بالشلل. ثم لاحظ شيئا أخطر: الباب لم يكن الباب نفسه الذي أغلقه قبل النوم. مقبضه أصبح مختلفا، شكل الخشب تغير، والطلاء صار أغمق. وقف ببطء وتقدم. قبل أن يلمس المقبض لاحظ أن هناك ظلا أسفل الباب، ظل شخص واقف في الخارج، لم يتحرك، لم يتكلم، فقط كان واقفا، كأنه ينتظره منذ زمن طويل. عاد للخلف خطوة فاختفى الظل. فتح الباب بسرعة فلم يجد شيئا، لكن الممر لم يكن الممر نفسه الذي مر عبره مساء. الطول تغير، اللون تغير، وحتى عدد الأبواب الجانبية اختلف، كأن المنزل يعاد تشكيله كلما أغمض عينيه. مرت الليلة بصعوبة، وفي الصباح خرج إلى الصالة ليجد شيئا لم يكن موجودا أبدا. صورة معلقة له شخصيا، صورة كبيرة واضحة بملامحه الحالية، يقف فيها أمام المنزل الذي يقيم فيه الآن، لكن بتاريخ قديم جدا، قبل 10 سنوات من ميلاده أصلا. اقترب من الصورة، لم يرى أي خدعة. كانت صورة حقيقية مطبوعة على ورق أصلي، ليست مركبة. كتب تحتها تاريخ واضح: 1992. لمس الصورة فاهتزت كأنها جديدة تماما. جلس على الأريكة محاولا فهم شيء واحد: كيف توجد صورته في منزل لم يكن يعرف عنه شيئا؟ لكن الأسوأ لم يأتي بعد. في الليلة التالية استيقظ على صوت باب يفتح ببطء. فتح عينيه ليجد أن السقف فوقه قد تغير. لم يعد سقف غرفة النوم، بل سقف غرفة مجهولة، مضاءة بمصابيح صفراء ضعيفة تهتز مع كل نفس يتنفسه. جلس بسرعة ووجد نفسه في غرفة أخرى بالكامل، لا تشبه البيت ولا تشبه أي شيء رآه من قبل. الركام على الأرض، الغبار يطفو في الهواء، والأثاث مغطى بملاءات بيضاء. حاول الخروج لكن الباب كان مغلقا من الخارج. وفجأة سمع همسا خلفه، صوت أنثوي قريب جدا يكاد يلامس أذنه. أبو فهد، رجعت؟ تجمد جسده، لم يكن أحد. تجمد محمد الإماراتي أبو فهد أمام انعكاسه الغريب في المرآة. ذلك الانعكاس الذي لم يكن يبدو كنسخته الحالية، بل كنسخة أخرى أكبر سنا، مرهقة، كأنها تحمل سنوات من العذاب والعلم الذي لا يجب أن يعرفه أحد. حاول أن يتحرك، لكن قدميه كانتا ثقيلتين، كأن الأرض تسحبه لأسفل. مد يده ليطرق على سطح المرآة، لكن قبل أن تلمس يده الزجاج تغير وجه الانعكاس بضربة واحدة. ابتسم. ولو وصلت معي لحد هنا ما تنسى تصلي على النبي محمد في التعليقات، واكتب لي في التعليق من أي بلد تتابعني، وكم الوقت لديك الآن في بلدك. ابتسامة واسعة بطيئة غير بشرية. تراجع محمد خطوة للوراء، فسمع نفس الصوت الأنثوي الهامس من الليلة الماضية، لكن هذه المرة كان أقرب، وكأنه يصدر من داخل صدره نفسه. أبو فهد، أنت تتأخر كالعادة، لا تنسى الدور. صرخ بصوت مكتوم:
مين في البيت؟ مين يتكلم؟ لكن الإجابة لم تأتي من شخص، بل أتت من المنزل نفسه. الجدران اهتزت، الأرضية تحركت، وكأن شيئا ضخما يتنفس داخل البيت. ثم انفتح باب خلفه لم يكن موجودا قبل لحظات. لم يكن أمامه خيار سوى الدخول، فالخروج من المنزل صار مستحيلا. حاول فتح الباب الخارجي عدة مرات، لكنه كان يعود دائما إلى نفس الممر مهما اتجه، كأن المنزل يعيد تشكيل نفسه بطريقة تمنعه من المغادرة. دخل الغرفة الجديدة وكانت مختلفة تماما. جدار كامل مغطى بصور له، صور في أماكن لم يذهب إليها، صور في ملابس لا يتذكر أنه ارتداها، وبعض الصور يظهر فيها وهو يقف أمام نفس المنزل، لكن بنسخ مختلفة من شكله عبر الزمن. واحدة منها كانت لنسخة أصغر سنا، وأخرى أكبر، وأكثر واحدة أرعبته كانت صورة له بعينين سوداوين تماما بلا قزحية، واقفا في العتمة، وخلفه الظل الذي رآه في الليلة الأولى. بينما كان يستوعب هذا الكابوس، سمع صوتا جديدا، خطوات شخص يمشي داخل الغرفة ببطء، خطوات واضحة حقيقية. الالتفات كان أصعب قرار، لكنه التفت. لم يجد أحدا، لكن الباب أغلق خلفه بقوة جعلته يرتد إلى الأمام. حاول فتحه فلم يستطع. تناهى إلى سمعه صوت شيء يجر على الأرض، شيء ثقيل قادم من أسفل السرير. ركع على ركبتيه ببطء، مد يده ليرفع غطاء السرير، فوجد صندوقا خشبيا صغيرا كان عليه نقش غريب يشبه رموزا لم يرها من قبل، وفي وسطه اسمه محفور بخط واضح: محمد أبو فهد. فتح الصندوق فوجد بداخله شريط تسجيل قديم جدا. أخذ الشريط لكنه لم يجد أي جهاز لتشغيله، وفجأة انبعث صوت من العدم، كأنه شغل من تلقاء نفسه. الصوت كان صوته هو، لكنه أكبر، أبطأ، كأنه صادر من شخص عاش مئات السنين. إذا سمعت هذا التسجيل فأنت الآن في المحاولة الرابعة. لا تصدق أي غرفة، ولا تثق بأي ظل. المنزل يغير شكله لأنك تغير ذاكرتك. تذكر، السبب الذي جئت لأجله هو نفس السبب الذي يمنعك من المغادرة. المنزل لا يعيد تشكيل نفسه، أنت الذي تعاد. شهق محمد بقوة، كأن الهواء انقطع عنه. حاول إيقاف التسجيل، لكنه لم يستطع، لأن الشريط اختفى من يده. لم يشعر بسقوطه، لم يره يختفي. كان في يده ثم اختفى فجأة، كأن أحدهم سحبه من الزمن. وفجأة أظلمت الغرفة، ليس انقطاع كهرباء، بل ظلام كثيف حقيقي، كأن الضوء نفسه مسح من الوجود. شعر بأن أحدا يقف أمامه، أنفاس دافئة تلامس وجهه. لم يستطع الحركة. ثم سمع صوتا منخفضا قريبا جدا من أذنه: أنت مش أول مرة تيجي هنا، أنت آخر مرة. في تلك اللحظة عاد الضوء فجأة ليجد غرفة أخرى مختلفة. نعم، غرفة ثالثة. هذه المرة كانت غرفة طعام كبيرة، وعلى الطاولة 6 كراسي، 5 منها عليها تماثيل بشرية صغيرة مصنوعة من الشرع. اقترب، دقق النظر، فوجد أن التماثيل ال5 تحمل وجوها لأشخاص حقيقيين: رجل كبير السن، امرأة، طفل، وشخص بملامح مألوفة جدا لدرجة أنه شعر بضيق في صدره. أما التمثال ال5 فكان له وجهه تفصيلا، لكن الملامح كانت متعبة جدا، كأنه مات وهو يعلم شيئا لن يصدق. أما الكرسي السادس فكان فارغا تماما، وفوقه ورقة مطوية. فتحها،
كانت مكتوبة بخط يده وتشبه نفس الخط في الدفتر القديم. اجلس، لأن اللعبة تبدأ عندما تجلس. جف حلقه، لكن قبل أن يتحرك انطفأ الضوء مرة أخرى، وهذه المرة لم يعد. سمعت أصوات كراس تتحرك، أصوات همسات من كل الجهات، وصوت واحد قوي يخرج من العتمة. تعرف ليه البيت يتغير، تعرف ليه ما تذكر، لأنك مش ضيف هنا يا أبو فهد، أنت السبب. تراجعت أنفاسه، كادت قدماه لا تحمله. شعر بأن الحقيقة تقترب، وأن المنزل لم يكن يغير شكله عبثا، بل كان يعيد له ذكريات يحاول عقله أن يدفنها. انتهت القصة. اكتب لي في التعليق، هل سمعتم من القصة أي تحكوينات من قبل؟ هل لديكم قصة مشابهة؟ شاركوا معي، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد، وشاركوا معي في التعليقات كيف وجدتم القصة. أتمنى أن تكون قد أعجبتكم. نلتقي في قصة جديدة إن شاء الله. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.